أحبابي الأكارم، في رحاب المسجد الحرام وبجوار الكعبة المشرفة، في يوم الاثنين 20 من شهر شعبان لعام 1444، أحببت أن أشارككم هذا الدعاء. أسأل الله عز وجل أن يفرج همومنا وهمومكم، وأن ينفس كروبنا وكروبكم، وأن يقضي حوائجنا وحوائجكم، وأن يشفي مرضانا ومرضاكم، وأن يرحم موتانا وموتاكم وموتى المسلمين. أسأل الله عز وجل أن يجعل لنا ولكم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. أسأل الله عز وجل أن يوفقنا ويوفقكم بتوفيقه، وأن يكلأنا ويكلأكم برعايته، وأن يحفظنا ويحفظكم بحفظه، وأن يزيدنا ويزيدكم علما وعملا وتوفيقا وهداية وصلاحا ورشدا يا رب العالمين. أسأل الله عز وجل أن يبارك لنا فيما بقي من شهر شعبان، وأن يبلغنا شهر رمضان لا فاقدين ولا مفقودين، نحن وأحبتنا أجمعين. أسأل الله عز وجل أن يسلمنا لرمضان، وأن يتسلمه منا خالصا متقبلا. أسأل الله عز وجل أن يعيننا فيه على الصيام وعلى القيام وعلى قراءة القرآن. أسأل الله عز وجل أن يتقبل منا ومنكم الصالح من الأعمال. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.